مثلا راك داخل على الباك اسيدي، كل ما تفكري يولي قلبك يخبط، طلعت لك السخانه، التنفس قل عندك، تصرفاتك مبقاتش هي، شخصيتك تبدلت كومبليتمون. مثلا راك داخل تقابل مدير في شركة في المقابلة، وراك تستنى في قاعة الانتظار لابس كوستيم الله الله عليك، وكي سمعت المدير جا، النفس دل عندك، قلبك عادي خبط، العرق، التصرفات تاعك مبقاتش هي نفس التصرفات صرات لك. مثلا سيدي راك هابط من الطياره بالباراشوت، خايف تصوتي، بالك نموت، بالك نتخنق، بالك قلبك راهو في الصو، رجليك حبسو، التفكير مشوش، انت مش انت، نفس الشي صرالك. راه قاعد يصرى معاك من اخطر 6 امراض وحالات في الدنيا، بحيث انه اول سبب الى الموت ماشي الكانسير، ماشي السكر، ماشي وانما التوتر. والسلام عليكم يا ابطال، نتمنى تكونوا كامل بخير. انا سعداوي حنان، ما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديدي. قبل ما نقولكم على حلول التوتر راح نسالكم على حنان توتروا. انا نقولكم كاين عده اسباب، منها الحاجه لحدوث هذاك الشيء. مثلا راك محتاج هذيك الخدمه، محتاجه هذيك النقطه، محتاج هذيك اللبسه. كل ما يزيد احتياجك كل ما يزيد هرمون التوتر. السبب الثاني هو عدم التخطيط لشيء قبل. مثلا تروح ديريكت مثلا تصدم على هذيك المقابله وانت ماكش موجود، سي نورمال راح تتوتر. النقطه الثالثه التفكير بسلبيه، اللي راح يعقبنا للنقطه الرابعه اللي هي عدم الثقه بالنفس. النقطه الخامسه وهي اللجوء الى الطريق الامن. وفي هذا الفيديو حبايبي وحباباتي كما قلت لكم رايحين نلقاو الحلول لهاد ال5 نقاط والمشاكل. كما اول مشكل طرقنا له هو الحاجه لحدوث الشيء. كل ما احتجنا لهذاك الشيء كل ما زاد التوتر. مثلا في العمل راك محتاج لهذيك الخدمه هذيك، لا تقول انت لازم نجيبها، كيفاه ندير مثلا النقطه هذيك لازم نديها باش ننجح، باش نطلع، باش نسبق عدياني مثلا. من هكا يزيد التوتر عندك. لا، قلل احتياجاتك في ذهنك، كل ما يقل احتياجنا للشيء كل ما يقل التوتر. خذها ببساطة، يعني انت دير اللي عليك وقول في نفسك باللي اذا ما نجحتش في هذيك الحاجة ولا في هذاك الكونترول ولا ما قبلونيش في هذيك الخدمة مثلا، نورمال مش مكتبة ليا، المهم انا درت اللي عليا باش من بعد ما تندمش. ولكن مش تفورتي على روحك وتضغط على روحك باش زعما بيسكو كل شيء مكتب ربي. اذا راح تدي هذيك النقطه تديها، اذا راح تدي هذيك الخدمه تديها، اذا راح تدي هذيك المراه تديها. سما ما كله نتايا تفرسي على روحك من قبل، كل شيء مكتوب عند ربي. والكونكلوزيون اللي نخرجوا بها من هذا الكلام هو قلل احتياجك، كل ما تقل احتياجك لهذاك الشيء كل ما يقل التوتر. النقطة والمشكل الثاني واللي معظمنا أكيد نديروه سورتو حنا الجزائريين، هو عدم التخطيط للشيء، حنا نصدمو ديريكت. مثلا ناخدو ديما هداك المثال تاع الخدمة. مثلا راح تقابل هداك المدير تاع الشركة باش تطلب الخدمة، باش تبين له بلي راك انت المناسب لهذيك الخدمة. رايح ديريكت توجد روحك قبل سمانة باش تروح له؟ لا، راح توجد وتلم معلوماتك وتهيئ روحك نفسيا لهذاك المقابلة قبل 4 سنين، قبل 3 سنين، في فترة الدراسة تاعك. تما تبدا توجد. مثلا لي كونترول القراب، رايح تستنى حتى ليلة المدفع باش تحفظ؟ لا، لازم توجد روحك قبل 3 شهور، قبل شهرين باش تبدا تحفظ. هكا باش كي توصل الكونترول تكون واجد واثق من نفسك، المعلومات اللي عندك حافظها، راك دركا عاود تشوفها ببساطه، مخك يردها حاجه بسيطه جدا. بيسك لا كان تخليها في ليله المدفع راح تكبرها في مخك، من هكا يزيد هرمون التوتر. لازم توجد من قبل. هذه هي الكونكلوزيون اللي نستنتجوها في الاخر. كل ما تخطط وتنظم لبرنامجك وتكون محدد نقاطك بالضبط كل ما يقل التوتر عندك. المشكل والنقطة الثالثة هي
التفكير بسلبية. ديما يقولك انا ما عنديش الزهر، انا زهري بنعرفو. دوك بكل ينجحوا غير انا سير النقطه هذيك الزيرو راهي تاعي، ما هي حتى تاع واحد. دوك بكل يقبلوهم في الخدمه هذيك غير انا. دوك هذيك مثلا الطفله دوك تديهم بكل غير انا ما تقبلش بيا. علاه سيدي التشاؤم هذا؟ ديما قالك ربي تفاءلوا خيرا تجدوه. هذا يبين لك لروحك باللي ما عندكش ثقه في روحك وما عندكش ثقه في ربي. بالك بالك يكون مر بتجربة سابقا، التفكير في الماضي، التفكير في الأخطاء اللي دارت له هكا في حياته تخليه ديما كابح روحه هكا. تلقى روحك مازالك محبوس في الماضي. التوتر والخوف هو اللي رايح يأثروا عليك ويمشولك حياتك ويدمرولك فرحتك وصحتك، سورتو الصحة، بيسك القلق راح يأثر على محيطك كامل، لونتوغاج تاعك، اصدقائك، لا فامي كما قلنا. مش ما قلناش تنسى الاخطاء تاعك اللي درتها ومش باش تندم عليها، وانما لازم تتعلم. ما تخافش من الفشل، الخوف والفشل يعني راك حاولت، خير من والو. الخوف ماشي حاجه سيئه، وراه هذا الفشل كاين نجاح وصعود كما السهم. يا اخي باش تيري بالفلاش اخي لازم السهم يرجع للورا باش ينطلق بقوه. هكاك نتايا الفشل اللي راح يرجعك للورا بخطوه راح يقدمك بألف خطوه للقدام، واللي ما جربش الفشل جامي يجرب النجاح. هذه قاعده. النقطه المواليه هي اللي ذكرناها والمشكل الكبير هي اللجوء للطريق الامن. حنايا العرب هكا جامي نخاطروا، ديما نحوسوا على الطريق الامن باش انت تشعر بالامان وترتاح، تقول هكا باش ما نصيبش بخيبه امل وهو الى اخره. اكيد تعرضنا بكل الخيبه امل، سواء مثلا في علاقه حب، علاقه صداقه، عمل، وتعلمت وتجنبت هذا في الفيتور. مي الخوف خلاك ما تزيدش تجرب، ويخليك ترفض بزاف فرص باش زعما تبقى في الحيز هذاك الامن، باش تشعر انت بالامان وما تخاطرش. 80% منا زعما كي يحب يخدم يقول لك انا نخدم عند الدوله بيسك راني في مأمن، لاسيرونس كدا منا، مضمون السلاك، زعما لاش قليل بصح مضمون. بالرغم انه تلقى الاحلام تاعو حاب يكون غني، حاب يدير ويدير ويدير ويدير، مع انه عنده فرصه يطور من نفسه، عنده القدره يخدم عند روحه ويطور من الثروه نتاعو، وقادر يكون اغنى واحد في الدنيا. بصح الخوف راهو كابحو علاه يقول له اروح للطريق الامن باش تعيش، بس خايف تخاطر، خايف تفشل وتخسر. هنا الخوف يكون منعك من حلمك. بصح المخاطرة ضرورية اذا حبينا نوصلوا ونتخطاو الحدود تاع الامان. والحكمة تجي من المخاطرة، والتخلص من القلق هو بداية الشعور بالحياة وبالحلاوة نتاعها. عيشوا اللحظة. الماضي والكيس نتاعو يخليوك تنسى اللحظة وتفكر في المستقبل وانت خايف. هاد الشي يخليك ما تشوفش الفرص اللي قدامك، وبهكا تكون خسرت الماضي والحاضر والمستقبل ان شاء الله اذا بقيت بهاد العقلية. فلهذا لازم نعيشوا اللحظة، شغل غدوة راح نموتوا. وتوكل على ربي وحط مخطط للمستقبل باش تمشي عليه، ودير في بالك باللي هاد اللحظة هي الأهم وهي الوحيدة، استمتع بها وتخلص من التفكير السلبي، دير الثقة في الله وفي نفسك وما تخافش من العواقب. أصدم. وكلامي هذا راه مخصص للرجال وللنساء، لينا كامل، وبالتحديد العرب وبالتحديد الجزائر. رانا شغل ضايعين على الخوف، التوتر. كما قلت لكم في اول الفيديو، التوتر هو اول اسباب الموت. علاه؟ باسكو هو اللي يسبب لك الامراض كامل اللي توصلك للموت. كثير من الفرص ضيعناها في حياتنا على جال هذه اللحظات تاع التوتر العابره اللي ما عندها حتى معنى. في النهايه راك عرفتوا واش سبب التوتر والحل تاعو. درك الباقي عليك اذا انت حاب تقرر تعيش حياتك سعيد وفرحان وعلى بالك وين رايح، او تعيش حياتك زي الناس طبيعي وعادي، والخوف والتوتر، وبعد 50 سنة تندم لانك خسرت وظيفة اللي كنت تحلم بها، لانك ما جربتش تجربة كنت حاب تجربها
وتنحي هذاك الخوف. علاه؟ بيس قالك عقلك امشي في الطريق الامن، ما تلومش عقلك، بيسك علاه عقلك داك لهذا الاتجاه من التجارب تاعو في الحياه. علاه مثلا الصغير كي تسقسيه واش حاب تكون في المستقبل يقول لك اكبر مدير شركه في العالم، يقول لك اكبر طيار في العالم، اكبر اكبر اكبر. بصح علاه؟ بس مازال ما جربش الخيبات تاع الدنيا. كل ما يجرب ويكبر ويدي الضربات في حياته، كل ما الاحلام تاعو تهبط تهبط تهبط. علاه يقول لك نمشي في الطريق الامن باش نكون في مأمن، يشوف اسم الدنيا على حقيقتها والصعوبات تاعها. هذا هو اللي يدمرك. ابقى شاد في الاحلام تاعك وانت صغير، راح محال ما توصلهاش، محال. ودير في بالك في اللحظة هذه اللي ماكش راح تتحرك فيها، باللي الخدمة ولا البوست اللي حاب تحكمه واحد أجرأ منك حكمه، باللي البلاد اللي حاب تزورها راح لها واحد أجرأ منك وأقوى منك وعنده أحلام أكثر منك. المرأة اللي حاب تديها وتتزوجها راهو اداها لك. اسمع، اسبق انت يا الزمن وحقق كل أحلامك. وفي الآخر نحب نقول لك بلي الخوف من الفشل يحرم أغلبية الناس من تنفيذ أفكارهم الرائعة ومتابعة أحلامهم. ما تكونش انت. وبهكا نكون خلصنا الجزء الأول من هذا الفيديو وموضوع التوتر. المرة القادمة راح نحكيو على التوتر وعلاقته بالرياضة. ما تنساوش ديروا اللايك والسبسكرايب اللي مازالوا ما تابونيوش، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وخليوا لي تعليق اذا عجبكم الفيديو والنوعيه من هذه الفيديوهات. نتمنى ينال اعجابكم ويفيدكم، والى الملتقى ان شاء الله. تشاو.